القعدة مع الميمة الحنينة تنحي الغبينة، ومسفوف للسحور من يدين ما ربي يحفظها لي ويخليها لي إن شاء الله، يخلي لكم كامل أمهاتكم بإذن الله تعالى في هذه الأيام المباركة. سحورنا أما هنايا كانت دارت معايا هذا الطعام، دارت لي هذا المسفوف، عاونتني، كانت معايا تبغي هكا، هي الطعام تاعها لا يعلى عليه بالنسبة للطعام، يجي طعام ما شاء الله، كسكس ولا كسكس كل واحد كيفاش يسميه في المنطقة اللي عايش فيها. هنايا بالجلبانة مسفوف جا بنين ما شاء الله، ربي إن شاء الله يخليها لي يا رب العالمين ويطول في عمرها ويحفظها إن شاء الله، آمين يا رب العالمين. شهيتكم في الجنة وشهيتكم بالصحة والهنا. رايحين نتسحروا، اللهم اجعل في هذا السحور بركة يا رب العالمين. هنايا، كنا هنا بعد الفجر كنت صورت لهنايا الجو، شوفوا واحد الطيور، واحد الأصوات تاع الطيور هادو تاع الفجر، أنا سميتهم طيور الفجر، عندهم واحد الصوت ما شاء الله. هنايا بعد هذا الوقت كان طاحت واحد شوية، واحد النو، وواحد غير شوية قطرات تاع النو تاع الأمطار. بعدها كان، بما أنه هذه الأيامات أيام مباركة، أيام العشر الأواخر، ربي إن شاء الله يتقبل منا ومنكم كاملين، يستجب لنا هذه الأيام تغيير الأقدار واستجابة الدعاء. هذه هي كما كنت ذكرت، أنا ما مازالها عندي هذه الأيامات، وشاركتكم بفطورنا وش طيبت في هذه الأيامات. صبرت بزاف فيديوهات بصح الوقت تاع المونتاج ما كانش عندي باش نشارككم، بصح راح نشارككم ان شاء الله غير بعض الايام اللي كانت قاعده تما عندي فيها واش طيبت واش درت. كانت هي معايا ثان عاونتني، كانت معايا ثاني ونستني ثاني هاد الايامات ونستنا، كون صبتها كاع ما تروحش، بصح ان شاء الله رايحه ترجع عندي ان شاء الله باذن الله في الفطار. وهنايا بديت ندير في الفطور، شوفوا هنايا ما كانت توجد لي كما شفتوا، عاونتني ثاني في الطعام. رايحين نفطروا ان شاء الله، نقول لكم صحه فطوركم وصحه صيامكم، شهيتكم في الجنه، شهيتكم بالصحه والهنا. وهنا البوراك كنت درتو في الكوشه، دوك تشوفوا كيفاش جا من الداخل، شوفوا من الداخل كيفاش جا. هنايا الزوج الكريم كان يفتح باش تشوفوها كيفاش جات من الداخل. درتو بالفيونداشي جا بنين ما شاء الله. هنا رانا نتفرجوا في مسلسل تاع البطحة، هذا تبعناه من العام اللي فات، داروا نورمالمون الجزء هذاك هو الجزء الاول، هما داروا الجزء هذا، داروا الجزء الثاني. هذه هي نقول لكم كاملين، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي، ومع السلامه. نقدم لكم هذا البرنامج برعاية من خدمتهم غاية التفتيح هذه بكري. لا. ديها تبرد. كي تبرد ديها وحطيها. تنشف شوية من العشية شفتوها. تجي بكري وتبرد. تديريها في هذا. عمري بيه. بصح الدجاج، فيها الدجاج. ايه شفتها. هي باللحم مرقي تجي زينة. لا لا باه جات، لا.